تبون غادي نوريك محطة، شوف برك كي دايرة. قلت لهم اللسان نازي واسمع يجي يخلص، راني رايح نوريك اللسان اللي كيجي يخلص. تبون هذه قولها عاصمة، راك فاهم؟ هذه تجي عليك الا قلت عاصمة، هذه عاصمة، هذه واه عاصمة المغرب الرباط. الله يبارك، يعني حتى الجو ما شاء الله. صبر منا على droite، على بالك واش راني مخبي لك تبون، راني مخبي لك، اصبر راني نوريك واش برك. درك غير هكا شلل عينيك برك وشوف، شوف يعني ما شاء الله راك تشوف واسمك كتبون. تبع ها خوتي الحافلة تاع المغرب، شوفوا حنا اللي رانا عادة في الايسيزي واللي رانا عادة في ال G 9 وال G 5. شوفوا خوتي اللي تبون يقول لكم اللسان يجي يخلص، اللسان يجي يخلص. شوفوا الحافلات كي دايرين خوتي، شوف شوف تبون. هذاك من واسمه المركب، راه باين السطاد هذاك هنايا تاع المغرب، ها هو هذاك السطاد هنايا يعني تاع الرباط كما يقولوا les phares. شوفوا محطة كيفاه دايرة خاوتي، راكم تشوفوا يعني ما شاء الله، راكم تشوفوا خاوتي يعني حتى الوسخ والله ما كاين، يعني الطريق ما شاء الله، النظافة ما شاء الله. هادو غير les bus الصغار، هادو راك تشوف فيهم، هادو غير les bus الصغار فيهم climatiseur، هادو تاع المدينة وسط المدينة. شوفوا يا خاوتي حتى الاوساخ وما كاش في الارض، انت تشوف يعني ما شاء الله. كما قال تبون اللي قال له، قال لكم اللي سالنا يجي يخلص، ياك حنا الا كان حتى واحد ما يسالنا دراهمنا وين راهم تبون؟ هادو ياك يسالوهم، ياك كيما هاك، ياك المغرب يسالوهم. ها انتم تشوفوا خاوتي، شوفوا خاوتي محطة كيفاه دايرة ما شاء الله. انا نعاود نزيد ندخل لداخل كما راكم تشوفوا خاوتي، محطة الله يبارك، هذه تقول عليها عاصمة. شوف طاكسيات منظمين مستفين. انا الحاجة اللي عجبتني ما كاش الاوساخ، فهمت؟ اوساخ والو. اصبر نزيد ندخل تبون، اليوم غادي نفقعك تبون. شوف محطة كي دايرة، شوف شوف تبون. وهذه يلا فتحها واسمها هذه كما يقولوا يلا دشنها، هذا جلاله الملك محمد السادس يلا دشنها. اما تبون نهار اللي جابوه لنا، نهار اللي جابوه الى يومنا هذا ما دشن والو، دشنوا روبيني تاع الماء، دشنوا روبيني تاع الماء ودشنوا طوالات. كما قلت لهم اللي ضربني ما نعطيش الحنك الاخر. شوف هذا واش دار شعبه، اللي راك تقول لهم المغرب العدو، يرحم بابك قول لي كيف هذا المغرب العدو. شوف هذا واش دار شعبه، شوف محطة كيفاه دايرة. هذه المحطة ما كاش ماشي، هذه المحطة ماشي ما كاش في الجزائر، هذه المحطة ما كاش في افريقيا، راك فاهم؟ اما الا نقول في الجزائر هذه راها بالنسبة لي انا في الجزائر هذه احسن مطار في الجزائر، هذه احسن من المطار في الجزائر. شوف تبو يعني ما شاء الله. انا نزيد ندخل بك تبون لداخل، انا ندخل بك تبون. شوفوا خاوتي المغرب فين وصل، شوفوا المحطات كي دايرين. شوفوا خاوتي، اصبر ندخل بك لداخل تبون، اصبر نزيد كحلة تبون من هنايا. شوف محطة كي دايرة تبون، شوف محطة ما شاء الله تبون. يلا وريني واش انت غدير في هذه. والله وانت بقيت 20 عام راك دايرها. هذه اللي ما عليناش حنا الديون، حنا ما عندناش ديون، حنا دراهمنا نمشيو غير البوليزاريو والمساعدات، راك فاهم؟ هذا مرة حنا نطلع للقمر نشوفوا شي دولة ان شاء الله بربي نطلعوا للقمر، ولا هذاك اللي قال لهم باغي يترشحوا يطلع لنا نيوتن ولا ما عرفتش الزحل. شوفوا شي دولة باقي تما خصها المساعدات. تبون غادي نوريك محطة.